السلام عليكم ورحمة الله، حياكم الله أخواني الكرام، وبارك الله لكم في هذه الجمعة. الصحيح أني مع زحمة الأخبار والمشاغل سمعت عن جريمة جرش متأخرا، ولمن لا يعرف فباختصار رجل مجرم أقدم على إفقاد زوجته البصر كليا عن عمد وبطريقة وحشية. وأنا إخواني لا أحب أن أذكر التفاصيل لأنها مؤذية جدا، وقد ترفع سقف الإجرام لدى الناس في سورات الغضب. لكن حقيقة لما سمعت التفاصيل أصابني غم وحزن، وقلت لابد أن نقف وقفة مع مثل هذه الحادثة ونذكر بأمور حتى لا تتكرر هذه البشاعات. بداية إخواني، حسن اختيار الزوج. قول النبي صلى الله عليه وسلم والذي نحفظه جميعا: إذا أتاكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه. إذن في المعيار الدين والخلق، مش ابن عمها ولا قريبها ولا غيره. ثم صاحب الدين والخلق تتساهل معه المرأة وأهلها في الناحية المادية. ثانيا، نساء متزوجات ووقعت الفاس بالراس وما كان صاحب دين ولا خلق، بل تبين أنه رجل فاسق مجرم لا يخاف الله في زوجته. هل يقول الأهل للزوجة اصبري عليه، بلاش تترمي بالشارع، تحمليه وبعدين الله بيهديه؟ هل مطلوب من الزوجة أن تصبر على زوج هذا حاله؟ لا طبعا، بل هذا ظلم لها ويجب السعي في التفريق بينهما. فرق يا إخواني بين رجل يخاف الله لكن عنده حدة أحيانا، يذكر بالله فيتذكر، ينصح فينتصح، مهما قسى فلقسوته حد. هناك دين يردعه، هناك خلق يرده. وفي المقابل رجل مجرم عديم الرحمة، هذا لا يقال للزوجة اصبري عليه، ولا يقال اصبري عشان الأولاد. رؤية الأولاد لأب سيء الخلق فاجر في التعامل مع أمهم أسوأ تربويا من عيشهم بين مطلقين. طيب لماذا يستصعب الناس الطلاق جدا؟ ليش الناس بيستصعبوا الطلاق كثيرا هذه الأيام؟ هذا ينقلنا للنقطة الثالثة، ألا وهي موقف المجتمع السلبي جدا من الطلاق والمطلقة. النظرة الدونية للمطلقة والتي هي بخلاف شريعتنا. كان يحدث طلاق يا جماعة في عهد النبي عليه الصلاة والسلام، ثم تتزوج المطلقات، وتزوج نبينا زينب وهي مطلقة. من الظلم والجهل النظر للمطلقة نظرة دونية. وهذا بشكل عام، أن هناك علاقات أسرية الحل هو في إنهائها. يأتي الأمر الرباني: فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. إذا بدك تبقي على الزوجة فبالمعروف، وإذا بدك تطلق فبالإحسان. وللإمساك بالمعروف كنا قد نشرنا مادة ندى تشتكي لعائشة لنظهر ونبين كيف كان تعامل النبي صلى الله عليه وسلم مع أزواجه. طيب لما يكون الناس مطيعين لله بالفعل، وإذا حصل طلاق ماذا يحصل بعدها؟ قال الله تعالى: وإن يتفرق يغني الله كلا من سعته. وما في هذه العقد التي جاءت بها الجاهلية الجديدة في تجريم الطلاق وظلم المطلقة. النقطة الرابعة يا كرام هي أننا نسمع بعض الناس يقولون بخصوص هذه الحادثة: يجب تغليظ العقوبة. طيب سؤال، هو أصلا العقوبة متروكة للتقدير البشري حتى نقول نغلظها أو لا نغلظها؟ ألم تسمعوا قول الله تعالى: وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص. الحكم الشرعي هو القصاص. إذا أراد صاحب الحق أن يتنازل طوعا من تلقاء نفسه، فكما قال الله تعالى: فمن تصدق به فهو كفارة له، يعني يحط الله به من ذنوبه. لكن الحق يبقى له أن يقتص أو يعفو. هذه شريعة ربنا عز وجل يا جماعة. في الحديث الذي رواه البخاري أن يهوديا عدا في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم على جارية، على بنت، فأخذ أوضاحا كانت عليها يعني حليا، ورضخ رأسها يعني كسر رأسها هذا المجرم، فأتى بها أهلها رسول الله صلى الله عليه وسلم وهي في آخر الرمق وقد أصمتت يعني مش قادرة تحكي. فقال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قتلك؟ فلان، يعني لشخص غير الذي قتلها. فأشارت برأسها أن لا. قال: فذكر لها رجلا آخر فأشارت أن لا. فقال: فلان عن قاتلها، القاتل بالفعل، فأشارت أن نعم. ماذا فعل النبي عليه الصلاة والسلام؟ طبعا في رواية خارج البخاري، رواية صحيحة، أن اليهود اعترف. طيب ماذا فعل به النبي؟ فأمر به رسول الله فرضخ رأسه بين حجرين مثل ما عمل بالبنت. القصاص، بنت، ولد، امرأة، رجل، الحكم هو القصاص. وفي الحديث الذي رواه البخاري أيضا يا كرام أن
الربيع وهي عمة أنس بن مالك كسرت ثنية جارية من الأنصار، سن مجرد سن، فطلب القوم القصاص فأتوا النبي صلى الله عليه وسلم فأمر النبي بالقصاص. سن نعم، ومع ذلك أمر بالقصاص، لكن القوم قبلوا بالإرش بعد ذلك، يعني بالعوض. المسلم مكرم يا جماعة، ذكرا كان أو أنثى، وحقه محفوظ في الشريعة، ومن يريد أن يعتدي عليه فله رادع يكفه عن بغيه وعدوانه. فيا كرام، هذه الجريمة المدمية للقلب هي إحدى نتائج تغييب مجتمعاتنا لشريعة ربها عز وجل، في أحكامها، في نظرتها للمطلقة، في اختيار الزوج، في التعامل مع المشاكل الأسرية، في كل شيء، والله المستعان. فنسأل الله أن يردنا إليه ردا جميلا، لأنه والله ما نراه بشع جدا، بشع جدا ومؤلم جدا، مش معقول، يعني مرحلة من التوحش غير مسبوقة في التاريخ، والله المستعان. ونسأل الله تعالى أن يلطف بهذه الأخت، أن يلطف بها وبأبنائها الذين شاهدوا هذا الحادث الأليم، وأن يربط على قلوبهم وأن يخفف عنهم. ونسأله تعالى أن ينور بصيرة هذه الأخت ويعوضها خيرا، وأن يرزقها النظر إلى نعيم الجنة، والله المستعان. والسلام عليكم ورحمة الله.